السلام عليكم الغزالات ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كي دايرين مع الصحيحه؟ مزيان؟ اموركم هانيه؟ عواشركم مبروكه بالصحه والسلامه، وباش كتمناو ان شاء الله يا ربي كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، ويلقاكم هذا الفيديو وانتم في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله بما انه العيد قرب والتحضيرات ديال العيد قربات، وجدات الاخت ديالي واحد الصابلي بالكريمه ديال الحامض كيجي رائع جدا، وحبيت اني نشاركه معاكم. هاد الحلوى صراحة كتجي زوينة، والكريمة كتجي هائلة في المذاق. كنتمنى الوصفة تعجبكم وكنتمنى تجربوها، وخليكم معايا حتى الاخير الفيديو باش تشوفوا المقادير وطريقة التحضير. وندوزو المقادير اللي عندنا. فيها هنا 3 ديال البيضات بحجم متوسط وحرارة ديال المطبخ. عندنا هنا كاس ونص ديال الزيت النباتية، كاس ونص ديال كاس يعني الكاس ديال العنبة، وكاس ونص ديال السكر كلاصي، و250 غرام ديال الزبدة مارغرين، وواحد نكهة ديال الحامض. ممكن انكم تنكهوا باش ما بغيتو فاني او اي حاجه. وعندنا واحد 2 معالق ونص تقريبا ديال حليب نيدو. وندوزو للطريقه، ونبداو بالزبده. هي اول حاجه ناخذ الزبده، ضروري تكون بالحراره ديال المطبخ يعني باش كتسهل علينا الخدمه. وغادي نضيفوا السكر، وغادي نخدموا الزبده مع السكر مزيان حتى نحصلوا على شكل بوماد. وكيف ما كتشوفوا معنا هنا، من بعد ما تخدم لينا الزبده والسكر وصبح على هذا الشكل، غادي نضيفوا دابا الزيت ونرجعوا نخلطوا، ومن بعد عاد نضيفوا المقادير اللي تبقات لينا. ومن بعد ما تمزج لينا الزيت مع الزبده والسكر، غادي نضيفوا دابا البيض، وغادي نضيفوا واحد القبيصه ديال الملحه، اي واحد القبيصه صغيره، نسيت ما ذكرتهاش معكم في المقادير، ضيفوها صافي. وغادي نخلطوا، ومن بعد ما تمزج لينا البيض غادي نضيفوا دابا الحليب بودره 2 معالق ونص كيف ما ذكرت معكم في المقادير، وغادي نخلطوه مزيان. وغادي نبداو دابا نضيفوا الدقيق شويه بشويه بالتدريج. بالنسبه للدقيق كيبقى على حسب العجين وعلى حسب الحجم ديال البيض، لانه الحجم ديال البيض كيختلف. وحتى على حسب حتى النوعيه ديال الدقيق. مهم غادي تبقاو تزيدوا في الدقيق تدريجيا حتى تحصلوا عليها واحد العجين اللي يكون متماسك ويكون رطب، يعني ما يكونش قاصح، باش الصابلي ديالنا يجي هشيش ورطب. صافي غادي نستمروا بحال هكا ونضيفوا الدقيق حتى نحصلوا على العجين المطلوب ونطلقاو. ومن بعد ما تجمع لينا العجين ديالنا وصبح على هذا الشكل كيف ما كتشوفوا، دابا غادي ندوزو نضيفوا عليه واحد معلقه صغيره ديال المنكه ديال الحامض. دائما النكهه ديال الحامض كنضيفوها حتى الاخر باش كتبقى عاطيه هذيك النكهه ديالها. صافي غادي نحاولوا ندخلوا داك المنكه في العجينه ديالنا، وغادي نقسموها، ومن بعد نطلقوها بالدلاك وندوزو نشكلوها باش ندخلوها الفران. اذا من بعد ما قسمنا العجين وطلقناه على هذا الشكل بالدلاك، غادي ندوزو دابا باش نشكلوه. غناخدو واحد المرشم اللي يكون دائري،
بالنسبه للعجين حاولوا ما نرقوش بزاف، حيت غادي نديرو غير طبقه وحده، من بعد غادي نضيفوا عليها الشكلاط. المهم غادي نشكلوا الصابلي ديالنا بهذه الطريقه كيف ما كتشوفوا. صافي غادي نستمروا بحال هكا حتى نكملوا العجين اللي عندنا، وغادي نستفوا الصابلي ديالنا في لاطه تكون مدهونه بالزيت او تكون مفروشه بورق الطبخ. صافي غادي ندخلوه للفران يتحمر، ونطلقوا باش نزينوه ان شاء الله. ومن بعد ما كملنا الصابلي ديالنا بالشكل ودخلناه للفرن وطاب وتحمر وصبح على هذا الشكل هذا وخد هذا اللون الذهبي، غادي ندوزو دابا باش نزينوه. عندنا هنا واحد الزلافه ديال الشكلاط، شكلاط بيض، شكلاط ديال كالا، غادي ندوبوه في حمام مريم. ومن بعد غادي ناخدو واحد ليمون، غادي نديرو فيهم الشكلاط وغادي ندخلوه للثلاجه يبرد، ومن بعد عاد نخرجوه باش نزينو به. اذا الليمون هما هادو كيف ما كتشوفوا عندهم هذا الشكل هذا، كيجيو مزيونين صراحه. اذا الشكلاط ديالنا ها هو داب هنا وجد، غادي ندوزو دابا باش نعمرو لي مول ديالنا على هذا الشكل بهذه الطريقه. تحاولوا تعمروا غير هذوك الفراغات، يعني ما تكتروش. من بعد كيف ما قلت لكم غادي ندخلوهم للمجمد باش يبردوا، وعاد نكملوا التزيين ديال الصابلي ديالنا. ومن بعد ما وجدوا لينا الشكلاط اللي درنا في ليمول ديالنا كما كشفتوا ولاو على هذا الشكل هذا، غادي ندوزو دابا باش نزينوا الصابلي ديالنا. هنا خديناه دهناه بالناباج والكليكوز وغادي نبداو في التزيين. اذا غادي ناخذوا حبه من الصابلي ونوضعوا فوق منها الشكلاط وندوزوه فيرميسيل بحال هكا، يعني طريقه جد سهله وبسيطه وكيجي واحد المنظر رائع. بالنسبه اللي متوفر لهم الشكلاط الشعريه ديال الشكلاط في اللون الاصفر كتجي احسن في المنظر. حنا ما متوفرش عندنا فدرنا الشكلاط الفيرميسيل الاسود. صافي كيف ما كتشوفوا غادي نستمروا بهذه الطريقه التزيين، فهي جد سهله وبسيطه. ناخذوا حبه ديال الصابلي نديروا فوق منها الشكلاط وندوزوها في الفيرميسيل، وغادي نستمروا بهذه الطريقه حتى نكملوا لي صابلي اللي عندنا. بالنسبه للشكلاط اللي غادي تبقى لينا غادي نضيفوا ليه واحد معلقه ديال الكليكوز، معلقه ديال الناباج ومعلقه صغيره ديال نكهه الحامض. غادي نخلطوه ومن بعد غادي تشوفوا معنا هو اللي غادي يصبح هاد الكريمه هذه هي اللي غادي نملؤوا بها هذوك الفراغات اللي كيبقاو كيف ما كتشوفوا كيبانوا خاويين في الصابلي، هما اللي غادي هي باش غادي نملؤوا هاد الحفيرات هادو. اذا خليكم معنا حتى نكملوا لي صابلي ديالنا بالتزيين.
اذا من بعد ما كملنا الصابلي ديالنا بالتزيين، غادي ندوزو دابا للكريمه اللي غادي نملؤوا بها الصابلي ديالنا. كيف ما شفتوا هنا الشكلاط اللي تبقى لينا ضفنا ليه معلقه ديال الكليكوز، معلقه ديال الناباج ومعلقه صغيره ديال المنكه ديال الحامض، هو باش غادي نملؤوا هاد الفراغات باش كيعطي واحد لابغيونس وواحد اللذه وكيجي المنظر ديالو جميل. غادي نديروها في واحد البوش ولا في واحد بلاستيكه صافي، وغادي نبداو نملؤوا الفراغات ديالنا على هذا الشكل. غادي نستمروا بهذه الطريقه حتى نكملوا كاع لي صابلي اللي عندنا، ونتلاقاو مع الصابلي في التقديم كيفاش غيكون. وهذا هو الشكل النهائي ديال الصابلي ديالنا من بعد ما كملناه بالتزيين. صراحه كيجي راقي في المنظر وكيجي لذيذ مع هاد الكريمه ديال الحامض، كتجي بنينه. كنتمنى الوصفه تعجبكم، كنتمنى تجربوها، وما تنساوش الا عجبكم الفيديو تابوناو في القناه وتدعموني بلايك ديالكم، ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. السلام عليكم.